تعالوا اقول لكم شنو نهوس العريس بيوم العرس. هاي الرادها وهاي تمناها، وهو لا رادها ولا يعرفها اصلا. بنت الشيخ لابن الشيخ جبناها، وهي ابوها وابوه وين ماكو سالفة تعبانة مسويها، لا شيوخ ولا شيء، الجامع شايفيه بس بالتلفزيون. ضمها بقميصك لا يطيرها الهوى. ايش متزوج؟ ريشه كارتونه بالاحلى حمامه بالقفص صدتها. مطين مطير شتو؟ ايش متزوج؟ بلبل فختيه؟ يعني شنو حمامه وشنو صدت؟ شكو بيكم؟ احنا لخاطرك جينا وتعنينا، ولو مو خاطرك صدقنا ما جينا. والله تجذبون، جايين على مود الاكل. انت شفت الكيك والبيبسي تقول من العرس مال منو؟ اذا تشوف التشريب ابوك تنسى. ما اعرف من جايبين هاي السوالف. ام العريس كليج هاي تدعبل جوا الشربايه. ايش بيها تخبلت ام العريس؟ يعني شنو تدعبل جوا الشربايه؟ دا تسوي رياضة يعني بيوم العرس لو شنو؟ على عناد عماته مو تنقهر خالاته، ما ادري خالاته ويموتن عماته، هو اكو واحد يموت يعني، بس منو العمات لو الخالات ما ادري يعني، تحسه فاتحة مو عرس، واحد يموت بالثاني، شكو جاي تدعون؟ غير عرس وفرحه، كافي عاد كافي كافي، من وين جبتوا هاي السوالف؟ لا هي شعر لا هي قافية.